شوف، هاد شهر 6 ماشي سهلة لاي فرقه. ما نعرف، ما شفتش les résultats د الفرق اخرين اللي كبارين soi-disant في l'Afrique. شهر 6 اللي عندنا بزاف اللاعبين اللي كيلعبوا في l'Europe، ما تقدرش تطلب منهم اكثر من ملي نقدروا نطلبوا. جينا باش نربحوا، ماشي قلنا ما بغيناش نربحوا. درنا كل شيء، في الاخر زدنا القدام، كنا باغيين نجيبوا. الدراري ما فرحانينش. الحق بحال اللي كنقول، حنا خصنا نكونوا موجودين، وشهر 6 ماشي سهل، الصراحة ماشي سهل، surtout مور Coupe du Monde اللي درنا. عندنا ديك la gestion émotionnelle اللي طرا مع ال Coupe du Monde، كان خصنا نهبطوها. ومزيان هاد خسارة نسالوها بخسارة باش من بعد في سبتمبر عام اخر، بحال اللي درنا قبل Coupe du Monde، توجدوا باش نكونوا موجودين. كاينين اللي غيهزوها بحال اللي المدرب ما كيردش البال، بحال كنعرف شنو كندير وثيق في راسي. اللي مهم خسرنا واحد الماتش ما كناش باغيين نخسروا، كنتعلموا. ملي كنخسروا خصنا نتعلموا، غنتعلموا. هادشي اللي كنا بغينا. Le 11 ديالنا ما كانش، شفنا شي واحدين اخرين باش نشوفوا ولا ما كاينينش شكون يقدر يهز الموطع ديالهم. ومازال غنديروا هادشي باش في Coupe d'Afrique ولا طرانا des blessures ولا طرانا شي مشاكل، تكون عندنا des plans B، des plans C. وهذه اللي كيهمني انا اليوم، اللي كيهمني هي الدراري في vestiaire ما كانوش فرحانين بخساره، عرفوا شنو ما داروش، غنخدموا عليها باش نكونوا موجودين في Coupe d'Afrique. هادشي اللي كيهمني.